مرحبا بكم يا أحباب شهرزاد. حلقة جديدة وحكايات جديدة ولمسات جديدة من لمسات شهرزاد. حكايتنا الأولى غادي تكون دي فيغين باناكوتا بالحميص. شكون ما يعرفش الحميص وشكون ما يبغيش الحميص في الجزائر؟ الفلفل سي اون فري انستيتيوشن، الناس كاع تاكله والناس كاع تحبه. اليوم غادي نديروه بشكل يعني معاصر، غادي نقدموها على شكل باناكوتا فيغين باناكوتا حميص، وندير لهم دي تويل دو بارميزون بوافغي روعه. بسم الله. باش غادي نحضر الباناكوتا. الباناكوتا هي سهله. الباناكوتا هي عباره عن اون كريم اللي غادي نديروها بالحليب، لا كريم فريش، نديروا لها بارميزون لا غادي تجي مالحه، كون تجي حلوه يديروا لها السكر، انا غندير لها بارميزون شويه ملح شويه بوافغ، ونديروا لها لا جيلاتين باش تشد روحها. بسم الله. ندير شويه ما بارد في السلادي باش نحط فيه لا جيلاتين pour qu'elle se ramollisse. ونحطو لي فeuilles de gélatine. فوالا نحطو هنا وناخد اون كاسرول ندير فيها حليب وندير فيها كريم فريش، كريمه طازجه، نزيد لها بارميزون، ندير لها بارميزون وغادي ندير سالي، غادي نملحها وندير لها فلفل اسود. فلفل اسود ونملحها شويه ماشي بزاف لاقي برا فيها لو بارميزون. فوالا الوقت اللي راها تحمى وهاد الجيلاتين سوغا موليس، انا غادي نوجد الحميص نتاعي. ناخذ اون بوال نحط فيها شويه زيت، نقلي فيها شويه بصل، غادي نديرها بشويه بصل والثوم، غادي نديرها بالطماطم اللي ديتها تاع علبه باش يجيني فيها الماء وطيب لي بالخف، وديت فلفل احمر اللي كنت شويده. فوالا دروك ندير البصل، جي بري بصل احمر نقليه يتقلى شويه ونزيد له الثوم. الوقت اللي هو ناخذ هنا باش نحرك على هادي. فوالا الوقت اللي هو راه يتقلى باش نوجد الحميص تاعي، غادي نقطعو دابا شويه، غادي من بعد نحضر دي تويل دو بارميزون. دي تويل دو بارميزون ما كاش حاجه اسهل من دي تويل دو بارميزون. غادي نحط لو بارميزون في لا بلاك دو كويسون مع بعضو، ندير لها بوافغ فلفل اسود ونحطه كي كونت يلا ديرسير ان بو صاي يكون واجدين باش نقدمهم. نقلي هنا، غادي نزيد طماطم ونزيد لها من بعد يعني حميص عادي كيما نديروه، غير هنا درت له البصله، ماشي كاع يديروا له البصله بصح كاين مناطق اللي يديروا لها البصله. غادي ندير الثوم، نجيب لو بريس اي ما تقلى، نزيد له لو بوافر الفلفل الاحمر اللي راه مشوي هنا، ملح وندير فلفل اسود ونخليه يطيب على خاطره. هنا راه حمى نقلعه بوافر ونخلط ونخلي داك الحميص يتجمر على خاطره. غادي ما نبدلو النار، نديرو على نار مهيله. فوالا هنا في الباناكوتا نتاعي غادي نزيد شويه تان، غادي يعطيها بنه شابه، شويه اوراق التان، ونحط شويه تاني اوراق نقصهم نتاع دقين نتاع لو بازيليك الحبق، فريمون تو بوتي نقصهم بالمقص ونديرهم
في الحليب ولا كريم فريش والبارميزان اللي عندي. فوالا. هنا غادي نجيب لا جيلاتين وندوبها. غادي ميم نزيد لها ورقه باش تشد راسها مليح. فريمون لا باناكوتا il faut qu'elle se tienne bien sans qu'elle soit pâteuse. هنا كي غادي نزيد الورقه نتاع لا جيلاتين غادي نكبها في لي فيرين، ما نعمرهمش بزاف، نكب ابوبري ان بو بلوس دو تيير باش نخلي من الفوق نخلي مكان نزيد فيه هذاك الحميص، يعني نكوش على الحميص اللي غادي كي يبرد لي من بعد. كي تبرد لا باناكوتا غادي نحطها في الثلاجه، يفو لا بلوكي على الاقل 4 ساعات، ومن بعد نزيد هذاك الحميص من الفوق. غادي نزيد الورقه وندوب مليح ونخليه على جنب. غادي نجيب شويه بارميزان ونحط كومه كي من هاك، نسيي نعطيها يعني شكل اوفال كي من هاك. فوالا. ونزيد ونريحها نحطها على 170 درجه مئويه. كي غادي يذوب داك البارميزان ويشد راسه كوم اون تويل نجبدوه وما نخربوش فيه حتى يبرد. فوالا. ونحطو في الفور باش يولوا لي دي تويل. هنا نجيب لا كريم كي سي انفوزي بلا جيلاتين. سلادي لي غران غادي تبرد لي شويه. فوالا. وندوق لها الملح تاعها، نضرب طله على الحميص اللي راح يطيب، قلت لكم خلوه يتجمر على خاطره، ونرقب فندوق. سي تري بون. نزيد لها غير شويه بارميزان اي سي بارفي. جادور البارميزان. دونك نزيد نحركها شوي ونجيب اون لوش ونكب في لي فيرين اللي عندي، نخلي هادو هنا باش نزوق بهم، ونجيب دي بتيت فيرين ونروح بشويه بشويه نمسح من هنا ونكب. فوالا. نزيد شويه بارفي. نحطها هنا، نجيب تاني ونعمر لي فيغي. الثالثه نزيد لها شويه، نجيب الثالثه ونعمر. صاي كون سا ديباس كي من هاك نمسحو قبل ما يبرد باش تجينا على فينيسيون شابه. دونك هادو حبابي انا صاي راهم واجدين. غادي قلت لكم يفو لي فير على لافونس، يعني يفو لي بلوكي في الثلاجه 4 ساعات، 3 4 ساعات يشدوا رواحهم ويبردوا. لذاك الوقت الحميص يكون طاب وبرد، لي تويل اللي راني دايرتهم في الفور ثاني يكونوا طابوا، نجبدهم نخليهم يبردوا ونخليهم كيما هكاك. ومن بعد صاي غادي نجيب نقدمهم لكم. نحط الحميص اللي يكون برد فوق لا باناكوتا ديليكاتمون، نحطوا لي تويل قدامهم.
روعه. دوك هنا كنت حطيت البيض، حطيت له الكريمه الطازجه، نزيد نفرغها مليح. فوالا الكريمه الطازجه حطيت لها شويه موتارد، وندير لها هنا الحليب المركز الغير محلى، لي كونسونطري نون سكري. شويه ملح، شويه فلفل اسود، نزيد لاباغي شويه تان، نزيد تعطيها بالنشابه وصايي. ما باقيش بزاف. الفور في هذا الوقت نحميه 180 درجه مئويه. هنا اش نجي ندير، نجي ناخذ البصله اللي كنت قليتها كي سي كاراميليزي، نحطها في قاع لا قلت لكم لا بات سابلي نتاعي حطيتها في المول. جي فونسي اون بيك افيك اون فورشيت، بالفرشيطه تبيكيوها وها تشهي هاد البصله مكرمله. نزيد لها الدجاج اللي راه بنه تاني تاعها تشهي، نحط ان بو بارتو، راه مقطع جوست اون بتي دي، دونك نحطه ونمشي نحط. فوالا فوالا صايي يكفي دند غير هذاك، نفرشه على كل لو فون. هنا نجي ندي لي كورجيت وتاني نفرشهم ان بو بارتو، نفدهم بيديا باش نفرشهم تاني في لو فون دو تارت، وطبق متكامل. ونحط، نعاود نفكركم باللي الفور راني محميته 180 درجه مئويه، وراني نفرش في هذيك القرعه اللي كنت قليتها غير في شويه زيت باش تطلق شويه الماء تاعها، يدخل لها نص طياب، ومن بعد تبقى لي تقريبا غير لاباط طيب. كي لاباط طيب صاي. كي ما طيبوش ممكن لاباط طيب لكم قبل الصوالح اللي نحطوهم، وتاني ما تشدش مليح. باقي لي اخر خطوه، نحط لاباغي، كب عليها لاباغي كيش اللي كنا حطينا فيه بيض وحطينا فيه شويه موتارد باش تعطي له بنه، درنا له تاني شويه تان الزعتره، ونكب هذاك لاباغي في الطاخ تاعي. انا درك غادي نطيبه، من بعد ندير له نص طياب، ندير له شويه فرماج، نزيد له شويه بارميزون، ومن بعد نعاود نرده يطيب. ما نديرش الفرماج في الاول باش ما ينحرقليش، نخلي لاباغي يشد يطيب لي مليح، ومن بعد عاد ندير له شويه بارميزون. شفتوا شحال شابه بالذمه، ما راهاش تشهي. استنى نشوف هنا، شوفي لا خاصها ولا لا. غادي نزيد لها شويه اباغي، انا قلت لكم نخليها طيب هذه. كي تقرب طيب تشوفوا بلي لاباط حمارت وهذاك لاباغي كيشد راسه، نعاود نجيب لو بارميزون وندردره فوقها، ونعاود نردها 10 دقائق قد ما يتحمر، ومن بعد نرجع نقدمها لكم بعد الفاصل. ما تبوجوش.
في هذاك لو بالي بريطون اللي قلت لكم وفكرتكم بالوصفه تاعه شفناه. عاود تشوفوا معنا، شوفوا في الموقع تاع سميره تصيبوا الوصفه، شوفوا في الحلقه اللي درنا فيها لي فيغين راني حاطاتو ودرته لكم. فوالا قلت لكم غادي نحشي بيها لو بالي بريطون اللي درناه مع بعض. فوالا ونجيب لو بالي اللي تاني توجدوه من قبل، لا كريم تقدروا توجدوها من قبل، لو بالي توجدوه من قبل، ولو دريساج ديروه على ديرنيير سكوند. ونمشي وانا نعمر غير جوست اون بتيت بريسيون، يعني ما تزيروش بزاف، ونمشو من برا حنا نعمرو لداخل ونحطو في هذوك لي رون. من بعد يا حبابي انا قلت لكم كنت موجده هاد لي ميني مورينغ اللي من بعد غادي نحطهم الفوق نزوق بيهم. غادي نحط تاني هاد لي فيلامون دو زيست اللي غادي نحطهم الفوق تاني